النعم تشبه طيور الزينة. شايف هاي شنو هاي البلابل والكناري والما ادري شنو هذني بعضهم يطير اذا ما تحطه بقفص وتداريه وتعطيه اكل وتربيه وتعتني بيه يطير. النعم ايش تشبه هاي؟ النعم تشبه هاي، وخصوصا النعم اللي ما ملتفت لها. عندك زوجة صالحة زينة شريفة ومؤمنة وتصلي وحافظة أولادك وتدرس أولادك وتقري أولادك وبيتك نظيف وعائلتك كلها تمدح بيها وهي محجبة ومتدينة، خلاص شو اسوي؟ هذا يا أخي شوية شوية ما يشكر الله عليها، ما يشكر الله عليها يبتلي. بس تبزام وجايب لكم مسواك، أنا مو جايب لكم مسواك، أنا مو هيجي، أنا كذا هيجي.